Langue de veau en sauce rouge avec du pois chiche. Très très délicieux. À essayer, vous n'allez pas regretter. الزلف اللوني مرة دونك كنزرع قريب ضريف ان شاء الله غدا في سلهنا تلويث دونك ديسيدي غادا تخدمها غ ايلس سوا بزكار نغي كاري كيف كيف dans une très très belle sauce rouge الحمص. C'est juste délicieux. ايسي ذي العيد ان شاء الله سيرتو الغاشي تاشين ذي الغرفه انسريحه ريحه العيد هكا اون بليس يلس زديه مليح مليح. دونك كاين طرومبيغ دون اون باسين داخل بوا مانوك ذا الخل بور نص ساعه نغ ساعه كنيوني هو دونك كناس تكسل الماكسيموم من الريحه ني بوزكار هكا دونك ابري سلالا ثلاثه يبردان ذكوا ما تفدي الغسامان ابري نص ساعه كانت تجيغ دونك حوايج شي طوح لي زيبيسار راه ثورا غادي نسبوك في الساقيه دونك سير نص طنجه في طمقات الملح ثغنجه في طمقات الكزبر كاين في زريعه عندي الكزبر الدريغ ثغنجه في طمقات الكمون كاين الكمونه كاين فريش ونسان اون بودر كيف كيف خيرا كان تاع قاين القرنفل ماشي طاس باسكو القرنفل الى ان غو انطونس سنفت فراولنا الروند أربعة كانت ثنين تشرفة درة دونك كثورة دون اون كوكوت مينوت اتنصفر ذامان نغ إل ساقيني أذي تواغم سوامان المهم في دسارس غاكاكيا فيها الحالي غوم مليح سوامان دونك أدرا لي زيبيس نينو أدرا العقاقة الملح العقاقة ندني ثورة أربعة يجي ثنين تيشيرت دونك الشعلة غير الغاز هذا عاد شي طوحي ولماس دونك ماشي افون ماشي ذا لماس هي راسن 45 دقيقة هكا دونك 45 مينوت ما تفتحها لا كوكوت الصفق فوالا دونك ثورا نبوف دار لا صوص نولي ذا شو نحواج اي بي نخدم دونك في فصلت ثم قرات تيديك زماغدي مرسوني مش طاح مليح وبيا غابي معليش دونك ناقصنا تبصلي تمشطح سنف طوماطيشين كوبيغ فتيد مش طاح نغ وبيا رابي فتيد ثغنجاو ثام قرات لا طوماط كونسونطري وبيا طوماطيش دبواط دونك ثغنجاو ثام قرات الكزبر نص ثغنجاو ثام قرات الكمون ثغنجاو ثام قرات فلفل عكري النص غنجاوث وبيا ميم با النص كركوما وشي طح كان في القاروث كان كاين الملح بوغ لا صوص كان باسكو il سني ديجا نرايس الملح دونك سكنجفير ارابيغ فيد وبيا اون بودر دونك ثغنجاوث كي ثم قرات ما الا ذوينا اون بودر خمس كان نص غنجاوث دونك فكي 10 ثنين تيشيرت 10 دونك غابي وبيان سنات غنجاوي مقرانين تيشيرت دونك باقي سيغ الفصل كيفار ثلاثه فصلين كيفار زعما ختي ذا مشطوح مالا داكي سيغ النص طموقيت الحشيش الكزبر النص المعذنوس زعما فنيد داك مشطوح دوك العفنيد اي بوي اد جار داكينيا فانا مازالي النص ديك السنه هذيك ساعه لي فويا كي غفت نار فيغ لا فان مي با كلش انر لي فوياكيا سنافت غنجاوين تيم قرانين نزيت نصونغو الويل فيجيتال نقلو يست الفصل اي بوي الحمص نكيني باقي خماس سنافت بواضين نيد نتاع الحمص نيد نتاع داي بويفسيا اثار فيغ لا فان مي سينو الحمص نيس الخاص كوامان سين الكيسان يلس بوزكار سين الكيسان يلسي خيريه يون كان الكاس هكا فوالا دونك اد نقلو الفصل دونك اد راسنا فليت غنجاوي نزيت كنا د نقلو الفصل هكيا دونك اد سرسا الفصل هكيا اي بوي اسجا ابتي فو مليح مليح اسغلق هكاكي سجا ابتي فو فهاد نخدم الدرسه
الدرسه ياكي نورمالمون سو مهرز اتزوفوك لي زانغريديون ياكي افنص خلوط مي ثورا كوم لا لي ميكسور on va tout mixer mais sinon ثينو يساعدنا على ميكسور يهزم كان كلشي رابي في البصل رابي طوماطيش رابي كلشي اذا مشتي طوح وزم راه طرا كينيا دونك كيف كيري هادشي طوح نزيتو زمور هكا لويل دوليف واحد سناف طنجاوي لويل دوليف جو في ميكسي يوك لي زانغريديون ياكيا شي طوح نزيتو زمور دونك كي دنيغ ونو يساعدنا على ميكسور سوفي دو رابي تو دونك ادر نوع لي زيبيساكيا افنت ميكسير سلاعقل دونك زيكني سو مهرز يخدم نقارناس الدرسه سو مهرز كيزافنو كل شغالاكيا فوالا اون فا تو ميكسي تفاف تاع الدم مليح لاصوصاكيا اتان درساني لو مشي دفا دونك البصله كتجي في يقلد تو بوتي فو لو مومون اتزديروك لي زانغريديون ياكيا دونك هني تسخل الفار افنقلو خشي تطوح وتخدم في 3 الكيسان بوامان وسجا ا بتي فو لو طون نحد نلهولوك فيلسي هنا نولي ثورة بون الدرسه ياكيا تخدم 3 الكيسان بوامان كي لا طاس فوالا هكا وتجا تب ا بتي فو دونك كساردي السنيو اثا مازال فيه حما دونك ابري 1 اور الا قد يكسوه لي ماغي تري فاسيلمون مودي كي سارا اريث بور 20 مينوت ومعنا توجور ا فو موين وتخدمنا ا فون هكا دونك لي زيبيس ني غامني لاقا قارني في كراختن هكا باسكو نخدمي فين كان ايوا كن اسفكن لكوغيل ساقيه واسكسا الريحه دونك اسكسا السمثيل ساقيه وثيج قشره غدا عاون غير ماني وسلموس المهم يقول لي مني يسهل ملي حفيكس دونك في ديك الزما اون بوتي دي في ديك الزما غنشتي الطح فوالا اون بوتي دي مرسوني باش تطيحها في الزما دونك نهضر فوس بوينس وين يبغى ثير دي لا كوكوت خاطر مازال هذه عاوده ذيب دونك لا صوص نيا وين يبغى تير دون اون كوكوت ودير il ساغينيا لي بتي مورسو ياكيا خمس كان افو موين دي لا كوكوت غادي تف واحد الساعه هكا او بيان كيف دون اون مارميت هكا خدمه كينيا يطف واحد ساعه ونص ابتي فو خاطر كاس خدمه ابتي فو اي بوي انا قلت نقصنا راه ما الا ابتي فو مي ما الا افو موين وني اون كاو نقصنا ونوامان فغاما تانو مامان ارنوف توجور امان يحمان توجور لاصوص يحمان توجور نوثاس توجور امان يحمان داكور ساركمي في ندير كاسروت بي وني فغا نشطحي فلفل الحمص اف يوغال ثوره وين كاين يسلخص كواما يوغال ثوره وين اللي بواط فيغ لافا